الخوه شو وصفتها؟ شنو حكيت عنها؟ سولة صاير لي بكثر ما حاكي بيك. ها. سولة صاير لي بكثر ما حاكي بيك، الدنيا لو ما انت ما ادري شلون. اي والله. وانت اخوي معدل وقلبك حنين، وانا اعرف الوادم من عيونها. ضمها خوتنا الحكي اللي ينضم عزيز. ها. ضمها الناس تكره، خاف ان يحسدونها. اي والله. وادم تخرب الصديج ويا الصديج. اي والله. وحوب ابد ما ظلت بماعونها، وادم بلا مستحى وهم بيها صوج مو شكلها. ها. صوج من مضمونها. اي والله. قامت تبدل ردية على الاصيل، وصار طار الزين دم سنونها. ها. وانا اوصيك بنصايح وانت اخوي، انت اخوي مو فراضة حكاية اللي يحجونها. متواضع. يا صديقي المولامي ام عليك. الله. السمعة خامة وممكن يلثقونها. اي والله. يا صديقي الزينة مكسب للرجال، سوها لله وما يزل يثمنونها، وهلا تنهلا الربع حقهم عليك. اي والله. ربعك التعتاز شيل ديونك. الله. ربعك التعتاز شيل ديونك. انا هني اصدقائك بيك. حفظك ويسلمك. واهني.